مرحبا بالناس البرنوسي، الناس كازا، الناس الحي المحمدي والولفه والمعارف وبيسيجور، المهم الناس كازا كامل مرحبا بكم معنا نهار الحد 24 في شهر 12 مع 2 3، ça dépend كل وحده والوقت اللي غادي تجيبها. اجيو معنا لقاعه الاسمر اللي كتواجد في شارع الشفشاوني بحي السبع، واللي غادي تكون فيها السفه بريستيج، وغادي يكون فيها الدجاج محمر، وغيكون فيها ال glace وال gâteau وحتى الحلوة المغربيه، بالاضافة لليوتيوبرزات معروفين. الحفلة 100% نسائيه، غتخيلي راسك لاله جاية العرس وغادي défouler معانا الضحك والنشاط، ما كاين لا تصوير لا تليفونات، ما تخافوش على ريوسكم لاننا كنا كما قلت لكم عيالات 100% نسائيه. اللي بغى ينضم لينا مرحبا به، والدخله دايرة 200 درهم. تواصلوا بالرقم اللي كتشاهدوا 087 20 42 67 وحدوا وحجزوا نتوما المكان ديالكم.